السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظم من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه بخيط مكرميه قطن. ينفع تستخدمي فيها مكرميه سلسله او خيط خيش او خيط رافيه، بس المكرميه القطن هتبقى يعني الطف في الموديل ده. سمك الخيط وسط. هشتغل بإبرة 4 مليمتر. ينفع تشتغلي بإبرة 3.5، وينفع تشتغلي بإبرة 4.5. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو أول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبيلي كومنت تقوليلي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هعمل عقدة بداية وهشتغل 30 سلسلة. اشتغلت 30 سلسلة، هعمل كمان سلسلة ارتفاع. هلف الشغل وفي الظهر كده هشتغل في اول غرزة بتقابلني غرزة منزلقة. اللي بعديها هشتغل نص عمود. اللي بعديها منزلقة، واللي بعديها نص عمود. هكمل كده السطر كله منزلقة نص عمود لحد ما اخلص 30 غرزة. خلصت السطر نص عمود واللي بعديها منزلقة. بدأت بغرزة منزلقة وانتهيت بغرزة نص عمود. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وأول غرزة بتقابلني هشتغل فيها منزلقة. بداية كل سطر ببتدي بمنزلقة وبنهي بنص عمود. هاخد لفة والغرزة اللي بعديها تحت الحلقتين بشتغل منزلقة منزلقة نص عمود خلصت 30 غرزة منزلقة نص عمود. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل في أول غرزة بتقابلني تحت الحلقتين منزلقة، واللي بعديها نص عمود. هشتغل كده برضو لحد ما اخلص 30 غرزة وارتفع سلسلة والف السطر واشتغل منزلقة في البداية، وفي الاخر هيبقى معايا نص عمود لحد ما ارتفع عدد سطور ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 96 سطر. الطول بتاعهم 54 سنتي. والعرض 17 سنتي. كده انا خلاص دريت الخيوط الزيادة. هنبدأ بقى نجمع الشنطة. هنجيب القطعة دي كده والقطعة التانية هنعملها عكس.
بالشكل ده كده. وهناخد الجنب ده هنرفعه فوق بالشكل ده كده، هنبدأ نخيط الجنب ده كده وهنخيط الجنب ده. هبدأ اشتغل لها اليد بتاعتها. هجيب الخيط وهاجي من الجنب كده اشتغل غرزتين من الجنب ده وغرزتين من الجنب ده وغرزة اللي في الطرف فوق. هشتغل هنا كده، هرتفع سلسلة وبعد كده في نفس المكان هشتغل غرزة منزلقة، والغرزة اللي بعديها نص عمود، واللي بعديها هنا في الطرف فوق خالص غرزة منزلقة، واللي بعديها هنا نص عمود وهنا منزلقة. كده انا اشتغلت 5 غرز، بدأت بغرزة منزلقة ونهيت بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل في البداية طالما انتهيت بغرزة منزلقة يبقى هشتغل نص عمود واللي بعديها منزلقة، نص عمود منزلقة، نص عمود. لما بنشتغل فردي الغرزة اللي بنبدأ بيها بننتهي بيها، يعني انا السطر ده اشتغلت نص عمود وانتهيت بنص عمود، هلف الشغل وهشتغل منزلقة وهنتهي برضو بغرزة منزلقة. السطر ده هبتدي منزلقة نص عمود، منزلقة نص عمود، منزلقة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل نص عمود، منزلقة، نص عمود، منزلقة، وهنتهي بنص عمود. اشتغلت السطر ده نص عمود وانتهيت بنص عمود، يعني السطر اللي جاي هشتغل منزلقة وهنتهي بمنزلقة. هكمل كده لحد ما ارتفع اليد بتاعت الشنطة وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. اشتغلت يد طولها 56 سطر، 34 سنتي،
والعرض بتاعها 3 سنتي ونص. هجيب اي اكسسوار من دول، اي حاجة منهم تنفع. هشتغل على القلب ده، هشتغل هنا بإبرة 3.5. هدخل هنا كده واخد سلسلة واعمل ارتفاع، وهشتغل 4 حشو. 1 2 3 4 بالشكل ده كده. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل على ال4 غرز حشو دول تحت الحلقتين. هشتغل برضو فوقيهم 4 غرز حشو. ارتفعت 14 سطر. هبدأ احوطها كده بغرز الحشو. هاجي هنا هدخل هنا في النص دايرة دي، هدخل كده واسحب خيط، هعمل غرزة حشو، هشتغل واحدة كمان، كده انا اشتغلت 2 حشو. هشتغل في اول سطر اشتغلته هنا على النص دايرة، هشتغل حشو بالشكل ده كده، وهكمل بقى في كل سطر غرزة حشو، ومعايا الخيط بتاع الغرزة هنا تحت الشغل. وصلت لأول غرزة فوق في السطر، هشتغل فيها تحت الحلقتين غرزة حشو، وفي نفس المكان برضو تاني هشتغل غرزة حشو. كده انا اشتغلت 2 غرزة في اول غرزة هنا تحت الحلقتين، هشتغل غرزة حشو واللي بعديها برضو، واخر غرزة دي هشتغل فيها 2 حشو. ادي 1 وفي نفس المكان 2. هكمل هنا على السطر ده كده غرز حشو زي ما اشتغلت هنا بالظبط، وهاخد معايا الخيط ده تحت الشغل. خلصت كده غرز حشو هنا، هبدأ اشتغل بقى غرزتين زي ما اشتغلت هنا. هشتغل هنا غرزة حشو وكمان غرزة حشو بالشكل ده كده. هرتفع سلسلة وهفصل الخيط،
هركب لها الكليبس ده. كده يا حبايبي اكون خلصت الشنطة، شكلها حلو جدا ومش بتاخد وقت كتير خالص. اخدت 350 جرام مكرمية قطن. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت قوليلي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.